أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنعمل مع بعض أسهل وأسرع وأطعم كفتة ممكن تتعمل وتنفع قوي للناس اللي عاملة keto diet. يلا بينا نبتدي. هنحتاج نص كيلو لحمة وهنتبلها بملح وفلفل وكزبرة وتوابل لحمة ونقلبها كويس قوي. هتلاقوا كل المقادير والمكونات تحت في ال description. ودلوقتي هنشكل الكفتة، وبظهر معلقة هنعمل فيها خطوط بالشكل ده عشان تديها شكل حلو وفي نفس الوقت تساعد انها تستوي اسرع. في طاسة على نار متوسطة هنحط زيت زيتون، واول ما يسخن نبتدي تسوية الكفتة 5 دقايق على كل ناحية او لما توصل للون الجميل ده. وبس خلاص، عملنا احلى واسرع كفتة وما خدتش اكتر من ربع ساعة. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رايكم في ال comments، وما تنسوش ال subscribe وال like وال share، وبالهنا والشفا.